مرحبا وكيف الحال؟ إنك تاكل وجبة واحدة في اليوم مش من الأشياء السهلة، وإشي صعب عند معظم الناس، وحتى في ناس بيفترضوه إنه من محض الخيال. لكن إذا أنت عمالك بتحضر اليوم وعندك مشكلة في السكري أو في الضغط، عندك مشكلة في القولون العصبي اللي بخليك دائما عندك آلام في البطن، أو إنه عم بحرجك الغازات والنفخة في أماكن عملك لأنك ما عم تقدر تشتغل لأنك رايح جاي على الحمام، أو إنه عندك تكيس مبايض وتساقط شعر، فقد تكون هذه الحلقة إلك. هاي الحلقة إلك. حنحكي في حلقتنا لليوم إيش بصير في جسمك أو جسمك لما بتلتزمي بتناول وجبة واحدة فقط في اليوم لمدة 40 يوم. حنتبع بالضبط شو عماله بتغير في خلاياك وذراتك خلية خلية. حنحكي بالتفصيل قديش كمية الوزن اللي بتخسره، يعني في الأسبوع الثاني ولا الثالث لما تخسر لك 5 كيلو مش إشي صعب وسهل جدا إذا عملته بطريقة صحيحة. حنحكي في حلقتنا لليوم كل هاي التفاصيل، بس بداية حلقتنا جيب أكيد ورقة وقلم وفنجان قهوة حتى نسجل كل التفاصيل ونجاوب بالأول على السؤال: هل أنت بتعمل صيام متقطع أو لا؟ ومتى بتاخد وجبة الصيام اللي هي الوحيدة في اليوم؟ وإذا ما بتعمل وجبة واحدة في اليوم كم وجبة بتاكل؟ وهل لساتك من الناس اللي بتؤمن إنه وجبة الفطور كويسة؟ كل هذا اكتبوا لي بالتعليقات، خلينا نتناقش اليوم مع بعض. راجعين بعد الفاصل، وخلينا انه وياك نبدا مع بعض ناكل وجبه واحده في اليوم ونشوف شو اللي بده يصير في حياتنا مع بعض. اول اشي من الطبيعي انه نبلش نفقد وجبات من الوجبات اللي بناكلها، فعلى فرض بتاخذ وجبه فطور وغدا وعشاء، اكيد من البديهي تحذف يا في وجبه الفطور والغدا او وجبه الفطور والعشاء. عملية تقليل عدد الوجبات لوجبة واحدة من 3 معناته حينخفض كمية السكريات الموجودة في أكلك اللي حتوصل تقريبا لنص قيمة السكريات اللي كنت تاخذها في اليوم. يعني حتاخذ 33%، يعني ثلث كمية السعرات في حياتك حتكون جاية فقط من السكر بدل ما كانت زمان 60. هذا بكل بساطة حيقلل الأنسولين بطبيعة الحال وحيبلش يضغط على الكبد اللي حيفقد عندك جسمك كميات كبيرة من السكر. الكبد حيبلش ينتج كميات من السكر ويعوض فقدان الطاقة من عملية تحويل الجلايكوجين إلى جلوكوز وينزله على الدم. الكبد ما عنده مخزون خرافي من السكر لأنه الإنسان بشكل عام ما انخلق يخزن سكريات، فبيعطيك الكبد تقريبا من 3 ل 4 أيام من مخزونات السكر اللي عنده، لأنك عم تاكل سكر في الوجبة الوحيدة اللي عم تاكلها في اليوم. طبعا مع استمرار هبوط السكر عندك في الدم بتبلش انت تفقد اكيد السوائل الموجوده في الجسم، فكل جرام من السكر موجود عندك بحبس معاه 4 جرامات مي. في خلال الاول 3 ايام الاولى حتلاحظ بتروح على الحمام وبتتبول بطريقه مرعبه، حتضلك رايح جاي على الحمام وما تتضايق ولا تخاف لانه هذا طبيعي، فانت عم تفقد سوائل. وزنك على الميزان اذا وزنت حتلاقي حالك نازل بالراحه في اول 3 ايام من كيلو الى كيلو ونص. مع استمرار هبوط السكر في اليوم الثالث للرابع مع الخامس بتبلش أعراض هبوط السكر تطلع عليك بالتدريج، مع بداية أنه أنت بتبلش برودة أطراف عندك في اليوم الثالث وبتزداد مع الرابع والخامس. باليوم الرابع للخامس بتصير عندك تبلش أعراض هبوط السكر من الرعشة، الدوخة، بالإضافة للصداع. ذروة الإحساس بالتعب بتكون في اليوم الخامس، فإذا جاك في اليوم الخامس ما تخاف لأنه اليوم السادس مختلف تماما. في اليوم السادس الكبد عندك بلش يعرف يندل على كيفية تصنيع السكر بكفاءة من اللحمة والبروتينات اللي بتاخدها في يومك بالإضافة لعضلاتك. بالإضافة إنه الكبد بلش يدور على طرق بديلة يلاقي فيها مصادر للطاقة، واللي هي عن دهونك الموجودة ومختزنة في سنوات في أحشائك. في اليوم السابع بيبدأ طاقتك تزداد وشعورك بالجوع اللي كان موجود في أول 5 أيام يقل، بكل بساطة لأنه صار في دهون تنزل عندك على الدورة الدموية، وبلش الجسم يرفع من كمية الطاقة اللي بيحرقها، وبالتالي بيزداد سرعة الحرق عندك. طبعا إذا اجيت بلشت تحسب كمية السعرات اللي أنت بتستهلكها في اليوم السابع، بنلاقي أنك عم تاكل أقل من المعتاد ب 20 ل 30%، عم تاكل 60 أو 70 ل 80% من السعرات المعتادة. معناته في اليوم السابع والثامن ببلش جسمك يفقد سعرات حرارية من الدهون وبلشت تخسر انت دهون بالإضافة للسوائل. عادة في الصيام المتقطع الوجبة الواحدة في اليوم إذا ما بتعمل حمية كيتو ممكن تنزل من كيلو ونص إلى 2 كيلو ونص في الأسبوع الأول، هذا بدون التزامك بحمية. أما الأسبوع الثاني فبقدر بكل بساطة أسميه أسبوع التنظيف. في هذا الأسبوع الجسم أصلا تخلص من مشكلة إيجاده لطاقة بديلة اللي هي طاقة الدهون وصارت موجودة،
وبدل ما يصرفها على الأكل وجد أنه عنده كمية من الطاقة لازم يصرفها على شيء تاني، وهي عملية إصلاح ما أفسد الدهر وطعامك المستمر خلال السنوات البائدة. يعني بتلاحظ أنه أول إشي الإمساك عندك بصير خفيف، بتتغير عادات الدخول إلى الحمام. هذا ما بيخوف لأنه في عندك ألياف أنت كنت تاكلها أكثر قلت، في عندك مي كنت تشربها أكثر مع الأكل قلت، وبالتالي من المتوقع أنه يصير شيء مشكلة بسيطة في الإمساك، يعني شوية مغنيسيوم على بكتيريا نافعة، زيد كمية مي أو مرق العظم، بتنحل مشكلة الإمساك. القولون بدخل في هذا اليوم اللي هو اليوم التاسع عملية تنظيف رهيب للقولون. القولون فاضي، انت عم تاكل مرة واحدة في اليوم، فببلش القولون ينقبض اكثر حتى يخرج هذه الفضلات ويبلش بتنظيف نفسه. بالاضافة انه نومك ببلش يتحسن في اليوم العاشر، ففي اليوم العاشر انت هرموناتك بلشت تعتدل، يعني الانسولين بلش ينزل، الجسم صار ينظف حاله من السكريات السامة المرتفعة عندك، وبالتالي هرمون النمو اكيد رح يعلى. عملية ارتفاع هرمون النمو حتحسن من أدائك في النوم لأنه بيرتفع أثناء النوم وبيقل عندك هرمون الكورتيزول. الدماغ ببلش بتنظيف داخله وبعمق لأنه نومك حيصير أعمق، فبتلاقي بتبلش خلايا الدماغ تنكمش وببلش الأميلويدز اللي هي السامة اللي بتتراكم في الدماغ تخرج إلى الدورة الدموية حتى يتم طرحها برا الجسم. وهون بنوصل لليوم رقم 11 في عملية الصيام وأكل وجبة واحدة في اليوم. استمرارك في الصيام بدخلك في حالة تنظيف كل خلايا الجسم، لأنه أنت صايم جسمك بيروح بيحرق الدهون الموجودة في بطنك. هاي الدهون لما بيحترق كل 100 جرام منها بنتج معاه 120 جرام من المي. وين بتكون هاي المي؟ موجودة داخل الخلايا. حرق السكر على فكرة بنتج تقريبا 80 إلى 70 جرام من المي لكل 100 جرام من السكر. فكمية المي اللي بتنتج داخل الخلايا لشطف وتنظيف الخلايا أثناء حرق الدهون أكثر طاقة نظيفة. هاي المي رح تضطر تعوض النقص بالجفاف اللي صار عندك جوا الدورة الدموية. معناته المي هاي حتطلع من الخلايا إلى الدورة الدموية ساحبة معها السموم. لا تنسى أنك أنت قلت كميات أكلك وإنتاج السموم بالأساس. باليوم اللي وراه اللي هو اليوم 12 ل 13 بتلاحظ تحسن ملحوظ على النفخة والغازات عندك في القولون. فالقولون من بداية هذا الأسبوع وحيستمر ل 28 يوم لبعد عملية تنظيف وعملية إصلاح لخلايا القولون وخلايا الأمعاء اللي كانت متدمرة من كمية الخبز الموجود في حميتك. فأنت إيقافك لوجباتك المعتادة قللت من كمية الجلوتين اللي بيقصف في جدران الأمعاء. أما الأسبوع الثالث فهو أكثر أسبوع أنا بحبه لما أشرحه، هو أسبوع النشاط. أسبوع بتدخل فيه مبسوط وسعيد، فأنت خسران 3.5 كيلو من الأسبوعين اللي راحوا، وداخل جسمك عنده نوع من النشاط الأيضي أو المرونة الأيضية، عم بيقدر يحرق الدهون والسكريات الموجودة عندك بالحمية. فبتلاقي إنه عندك طاقة ونشاط ما عمالها بتتأثر بالوجبات، يعني ما عمالك بتجوع وبتتبعب فبقل نشاطك، ولا عمالك بتدوخ بعد وجباتك. هي وجبة واحدة في اليوم، طول اليوم نشيط، وبعد الوجبة أصلا بيجي وقت النوم إذا كانت وجبة عشاء. في هذه الفترة بالإضافة لإلها باليوم اللي بعده بتلاقي إنه في عندك تركيز وصفاء ذهني واسع جدا. هاي الفترة المناسبة إذا بدك تعمل مشروع جديد أو بدك تكتب خواطر وقصص وروايات. عندك تركيز ونشاط مو طبيعي، دماغك عماله نظف حاله في الأسبوع الماضي من السموم لأول مرة بجوز بحياتك. بالإضافة إنه السكر عنده منخفض ومستقر، لا عماله بيرتفع ولا عماله بنزل. أما النقطة اللي بعدها إنك مع كل هذا التركيز والنشاط وهاي السعادة بصير عندك 4-5 ساعات إضافية في نهارك الله بارك لك فيهم. أنت كنت كل يوم تاكل 3 وجبات، عم بضيع فيهم بوجبتين منهم 4 إلى 5 ساعات. فأنت حذفك لهدول الوجبتين معناته أنت كسبت وقت كان يضيع وأنت تفكر شو تاكل، وقت أنت جوعان قبل ما تفكر شو تاكل، وقت وأنت بتجهز المكان تاكل فيه وتاكل فيه، وقت وأنت مسطل ومدروخ بعد الأكل بسبب مقاومة الأنسولين. على وجبتين يعني 4 إلى 5 ساعات. تعرف شو معناته؟ عمالك بتبذلهم إما بالعمل فبيزيد رزقك، عمالك بتبذلهم في الدراسة فبيزيد عملك، عمالك بتبذلهم في التأمل أو في مع عائلتك وأنت مصحصح فبتتحسن علاقاتك، أو بتمارس الرياضة فبتفيد جسمك، وكذلك ممكن تقضيهم في النوم. النقطة الأخيرة في الأسبوع الثالث هو إنه بكل بساطة بتقل شهيتك للأكل. لما أنت بتعمل صيام وجبة واحدة في اليوم وعندك نشاط معناته ما بتجوع، معناته ما حتقدر تاكل كميات كبيرة. فمن المتوقع إنه يصير في هبوط في كمية السعرات اللي بتاكلها في اليوم ل60 أو 70%. معناته زيادة في سرعة نزولك بالوزن.
من الدهون. بالإضافة أنه أنت كمية النشويات اللي بتدخل على أكلك من المنطق تنزل ل 25% يوميا من السعرات. هذا إيش معناته؟ معناته أنت بدون ما تعرف أنت دخلت في حمية اسمها اللو كارب، وهي الطريق للحمية الكيتونية، أو بالأحرى الحمية الكيتونية هي أحد أفراد عائلة اللو كارب، لكن بيكون النشويات فيها أقل. يعني أنت عمالك بتعمل بس صيام أدى لدخولك في حمية بدون ما تعرف، أدى لنزول وزنك بدون ما تحسب، وبالتالي بيزيد سرعة نزولك بالوزن. الأسبوع الثالث بصير فيه نزول إضافي بالوزن بسبب المي، لأنه انخفضت نشوياتك، وبالتالي حباس السوائل اللي عندك اللي كان لسه موجود برضه فقدته، وبتكون أنت خسرت من 3.5 إلى 5 كيلو في نهاية الأسبوع الثالث. مع بداية دخولك في اليوم 22 و 23، يعني أنت بدأت في الأسبوع الرابع. هذا الأسبوع هو أسبوع الكبد والبطن، أسبوع إنهاء فترة التكيف، وأسبوع علاج أهم عضو في جسم الإنسان فيما يتعلق لموضوع حرق الدهون وتنظيم الهرمونات. الكبد عندك كان مشغول في الفترة الماضية يساعد غيره على تأمين الطاقة إلهم وتنظيف أنفسهم. اليوم صار دوره يبلش يحرق الدهون الموجودة ومتراكمة فيه. إذا أنت من الناس اللي كرشك سابقك وبتحط عليه تليفونك أو جوالك، فاعرف أنه أنت عندك كبد دهني. إذا أنت عندك تصدي، عندك كبد دهني. عندك زيادة بالوزن فوق 100 كيلو، أكيد عندك كبد دهني. في الأسبوع الرابع بيبدأ هذا الكبد بحرق الدهون الموجودة فيه، وبيبدأ جسمك برحلة الشفاء اللي مدتها 3 أشهر لشفاء الكبد الدهني، خصوصا إذا ساعدته بأنك وقفت السكريات وتحديدا الفواكه وسكرها. يعني بصير عندك نشاط، بصير عندك فقدان بمقاومة الإنسولين، لأنه الكبد هو اللي بيعمل مقاومة الإنسولين بالأساس. بنخفض قراءات السكر، ولأنه المي المحبوسة وراء الكبد في منطقة البطن بلشت تروح. بتلاحظ أنه في الأسبوع الرابع بطنك بنكمش وبتقلص. طبعا معناته الإمساك عندك حيقل بطريقة ملحوظة في الأسبوع الرابع، نومك حيصير أعمق، قراءات السكر والضغط حتنخفض بطريقة ملحوظة، وهذا رح يعمل لك مشاكل منها الدوخة والغثيان، وممكن تغمى عليك. إذا ما رحت لطبيبك حتتبلش تخفف أو توقف علاجاتك اللي صار لك سنين بتاخدهم ووعدوك إنك ما توقفهم. وهيك بنكون وصلنا لنهاية الشهر الأول، اللي بتكون خلصت معه من 6 إلى 7 كيلو وكسبت فيها صحتك، وبدأت تدخل بالشهر الثاني وتحديدا الأسبوع الخامس. هذا الأسبوع أو هذا الشهر بسميه أسبوع القلب والنوم. في هذا الأسبوع أنت جسمك ببلش كل إشي يعتدل فيه، بلشت حتى الأملاح تعتدل فيه، وبالتالي نبضات القلب بتصير أكثر استقرارا، وبنخفض فيها معدل ضربات القلب، مدعومة بأنه نومك صار أكثر عمقا، وبالتالي حيرتاح القلب أكثر أثناء النوم. ولأنك فاقد السوائل اللي كانت ضاغطة على قلبك وكل عضو في جسمك حتى الكلى، معناته أنه قلبك حتى قوة الضرب اللي محتاجة حتى يحرك هذا الدم بتقل. أما الأسبوع السادس فهو أسبوع العادة. في الأسبوع السادس بتكون أنت صار لك 40 يوم عم تعمل وجبة واحدة في اليوم، أمورك أنت شايفها عم رايحة بالاتجاه السليم، صحتك متحسنة. بعد 40 يوم من التزام أي عادة بتصير هاي العادة ملازمة لصاحبها. صعب جدا أنك ترجع تاكل وجبتين وثلاثة وطول اليوم تستر الأكل استرار، لأنك تعودت على النشاط مع الصيام، وإحنا داخلين على شهر الصيام. فبعد 40 يوم من التزامك بالصيام المتقطع جلدك أصلا حتلاقيه متحسن. فبعد 28 يوم من التزام بحرق الدهون وإيقاف السكريات جزئيا، إنك عم تاخد سكريات في وجبة واحدة، حتلاقي إنه حبوب الشباب عندك تغيرت راحت، حتلاقي إنه بشرتك بطلت جافة وصارت رطبة لكن مش مزيتة. حتلاحظ إنه كل بشرتك نضرة وأكثر احمرارا بدل ما كانت شاحبة، بكل بساطة لأنه الجلد بتغير عندك كل 28 يوم. وأخيرا الأسبوع السابع لحلقتنا لليوم ببلش جسمك للأسف يثبت وزنه. مش من طبيعة الأحوال إنه الجسم يستمر بفقدان الوزن، لأنه منافي لبقائه على قيد الحياة، لكن مشكلتك إنه وزنك عالي ولازم تستمر بالنزول إلى الأبد. فبكل بساطة لازم تدخل وتبدأ بإدخال الرياضة في الأسبوع السابع في أبعد التقديرات، لأنه استمرارك وإدخالك للرياضة بيجبر الجسم على رفع الحرق كمان. ولأنك ما عم تاخذ غير وجبة واحدة في اليوم، مش من منطلق والمنطق عند الجسم إنه يخفض السعرات في الوقت اللي أنت عم بتزيد النشاط، لأنه وقتها ممكن تكون أنت عمالك بتهرب من أسد. فبالتالي ممارستك للرياضة 3 ل 4 مرات في اليوم، كل مرة من نص ساعة إلى ساعة في اليوم، بيزيد من كفاءة الأيض عندك والحرق عندك، بيزيد من سرعة نزول الوزن، وبمنع الثبات. فبنهاية حلقتنا لليوم اكتب لي بالتعليقات، هل فعلا أنت بتاخذ وجبة واحدة في اليوم، أو
هل قررت تبلش تنضم إلي وتعمل وجبة صحية واحدة في اليوم، ولا بدك تضلك تاكل وشو ما بدك وتنضم لقافلة 70% من البشر اللي هي معظم البشر اللي عندهم سكري وضغط؟ الله يشفي الجميع. بنهاية حلقتنا لليوم، إذا شفت المعلومات اللي بالفيديو مفيدة أكيد لا تبخل على غيرك بالشير، فنشر المعلومة أكيد خير، وزكاة العلم نشره. وما تبخل علينا بأنك تنضم للقناة وتكبس على إشارة الجرس حتى يجيك أول بأول إشعارات كل ما يخطر على بالي فكرة أوصلها لك. كل ما في ورد في الحلقة موجود بتفاصيله، ومصادر الحلقة حثبت لكم إياها في التعليقات وموجود في الديسكريبشن. واكيد تقدروا تنضموا لعالمنا الرائع بالفيسبوك عالم سمارس كيتو اند فاستنج بلانت، وتقدروا تتابعوني في الانستغرام والسناب شات. واذا بدك تعرف اهم 10 اكاذيب بتمنع شفاء مريض السكري تقدر تكبسها على الرابط اللي حطيت لكم اياه هون. بشوفكم بحلقات جاي، وبامان الله، مع السلامه.